Coucou. On sera dans l'attente de quelques personnes. استنى شوية. On va attendre un tout petit peu jusqu'à ce que d'autres personnes viennent de mettre de la musique. Bonsoir, bonsoir. Attends comme شوية music le temps que d'autres personnes arrivent. On démarrera dans 2-3 minutes. Vous pouvez partager, hein. Ceux qui sont en train de regarder, vous pouvez partager. Je vais mettre Mylène. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Coucou. On attend un tout petit peu, je vous mets un peu de musique, comme ça on attend quelques personnes. Et après on commence. Bonsoir. اللي موجود هنا يعمل دي بارتاج le plus le maximum de partage خلي أكثر عباد يتفرجوا فيه. Donc juste 1 minute et je vais commencer. Inch'Allah. صحة شريبتك. أي صحة شريبتكم. صحة شريبتكم ناس الكل. مرحبا. مرحبا بكم في برنامج وعيون اللي هو برنامج رمضاني ويحكي على الوعي خاصة ويبسط يعني مفاهيم وأشياء تبع الوعي بصفة عامة. الحلقة متاع موت البارح اللي خاطر هذا تعمل نهار بعد نهار. دونك متاع موت البارح حكينا على ماهية الوعي، شنو الوعي في حد ذاته وشنو هي المراحل اللي نتعداو بهم باش يطور الوعي ككل، يعني من الوعي المنخفض إلى وعي عالي جدا يعني حسب الترددات.
واليوم البرنامج الحلقة باش تكون على بوابات معرفة الذات. دونك البوابات هذيا متاع معرفة الذات، علاش اخترتها بالذات؟ خاطر تو سامبلومون انه الوعي ما يكون الا طريقة واحدة انك انت تعرف روحك. ودايوغ معناتها يقولك من عرف نفسه عرف ربه، وزادا كيف بلاطون يقولك كوني توا توا ميم. دونك العديد معناتها من لي ماتر سبيريتوال ولا الفلاسفه زادا كيف هزونا لثنية ان احنا نعرفوا رواحنا، وهذيك احسن ثنية انك انت باش تزيد تقدم وتفهم روحك وتزيد تقدم في الدنيا هذه. دونك كي باش نحكي اليوم على شنو ما البوابات اللي انا باش نفهم فيهم ذاتي، هما 3 بوابات. البوابة الأولانية هي بوابة العقل الواعي، والبوابة الثانية هي العقل اللاواعي أو العقل الباطن، والبوابة الثالثة اللي هي الروح المشفرة، يعني شفرة الروح. دونك باش نحكيو على الحاجات هذوما الثلاثة بشوية بشوية باش نتوما تفهموهم دو مانيير مبسطة و دو مانيير اوسي كيف عميقة. بالنسبة للحاجة الأولانية اللي هي العقل الواعي، شنو الحاجة هذه؟ كيفاش أنا نفهم روحي؟ معناتها حسب العقل الواعي انتي تجاربك في الحياة بالطبيعة تخرج بهم باستنتاج، يعني مجموعة تجارب تشبه لبعضها تخرج منها انتي وحدك باستنتاج على اللي يحيط بيك وعلى حياتك الكل. معناتها انت كل ما تعيش تجربه بالطبيعه باش تفهم منها حاجه، الحاجه ديك اللي باش تفهمها باش تكون في العقل الواعي نتاعك، ما باش تكون في الكونسيونس نتاعك، معناتها انت فاهمها بالكدا. وهذيك من الحاجات اللي تخليك انت تقدم في الدنيا هذه على خاطر توي كونسيون بها. كما ان اكزامبل مثلا واحد يعيش برشا تجارب كي معناتها يشبهوا لبعضهم، كما مثلا كل مره يسلف فلوس لواحد يعرفه، واحد من صحابه يعرفه، ما يرجعلوش الفلوس هذيك، وتصير له التجربه هذه برشا مرات الى درجه انه هو يفهم انه يا اما ما عادش لازم يسلف فلوس، والا اللي فما عباد كي تسلفها ترجع وفما عباد كي تسلفها ما ترجعش، والا يفهم اللي راهو معناتها مش الناس الكل معناتها اللي بيرسون دو كونفيانس. وهذا يعني انه في الاخر بالكل انت تخرج بخلاصه من التجربه هذيك تخليك انت في المستقبل تاخذ بعين الاعتبار شنو هو اللي عشته، باش انت مره جايه ما تعاودش تغلط نفس الغلطه، والا ما تعاودش تعيش نفس التجربه المؤلمه ولا التجربه هذيك اللي قلقتك، اللي سبت لك القلق نتاعك. دونك هنايا سيرك الادراك، يعني هذايا ما يسمى بالادراك، يعني انت تدرك الحدث هذاك او التجربه هذيك، دونك انت تتبدل. دونك انت كي باش تتبدل الشانجمون نتاعك باش يكون جينيرالمون شانجمون يكون الفوق، معناتها مش اللوطه، والا حتى وكان الشانجمون هذاك يخليك انت معناتها تحس روحك وليت انسان مش باهي، والا وليت انسان تحتاط ولا كل شيء، الكلها مرحله ترانزيتوار باش تهزك المرحله مخيل. دونك هذوما التجارب اللي احنا نعيشوا فيهم بطريقه معناتها ندركوهم. لكن فما حاجه مهمه ياسر، انه بعد ما انت تعيش التجربه هذه وانك انت تحس اللي فما برشا حاجات عشتهم يتعاودوا نفسهم، لازم تاخذ وقت تقعد وحدك. علاش تاخذ وقت تقعد وحدك؟ خاطر وقت اللي انت تواجه ذاتك، تقعد مع روحك، يعني عباره على باش تواجهها، عباره على باش تحكي معاها، تزيد التجربه اللي انت عشتها تزيد تعاود تعيشها مره اخرى في مخك وتزيد تفهمها اكثر. علاش؟ مثال نعطيكم اكزامبل بسيط ياسر، ساعات تصير كيما عركه انت وعبد تعرفوا، ومن بعد تروح للدار وتعاود في السيناريو في مخك، ومن بعد تقول كاني قلت هكا، ولا عباره معناتها تقول كان قلت الجمله هذه راهو تربى، ولا راهو حاجه كيما هكا. معناتها عباره على كأنك انت راجعت روحك، وهي المراجعه هذيك ما تصير كان وقت ما انت تكون وحدك مع ذاتك. كل البقاء هذاك يعني السوليتود، المومون دو سوليتود سي ان مومون دانتروسبكسيون. وقت اللي انت tu fais cette introspection هذيك tu arrives à comprendre mieux ce qui t'arrive et ce que tu as vécu.
فما سؤال يسألك العبد يقول لك باهي اوكي انا ساعات معناتها ما نفهمش روحي، ما نفهمش شنو اللي قاعد يصير وكل شيء، وكي جو دوموند معناتها نصيحه من عند عبد اخر نلقى العبد الاخر نحسه فاهم حياتي اكثر مني وهو ينجم ينصحني، والا انا معناتها مالغري لي انا ما نلقاش حل لحياتي، ما نلقاش كيفاش نحل مشاكل حياتي، بورتون نجم ننصح العباد، نلقى روحي بالحق نجم ننصح العباد على الاخر، وقول انا مشاكلي ما حليتهمش ومشاكل العباد نهار ديما نحل فيهم. هو سي تري سامبل، المساله هذه مساله بيرسيبسيون. هي شنو انه وقت اللي انت تفهم التجارب الحياتيه كيفاش تفهمهم على خاطر انت البيرسيبسيون تاعك تبدلت، معناتها صارت لك كي بريز دو كونسيونس وصاروا لك معناتها تغيير في طريقه رؤيتك للموضوع. والعبد اللي باش يعطيك نصيحه هو بطبيعته ما عندوش الرأي كيفك، يعني عنده رأي مخالف لرأيك انت وعنده بيرسيبسيون ديفيرونت دو لا تيان. دوكو كي باش يعطيك هو رأي، باش يعطيك هو نصيحه، باش يقول لك معناتها كيفاش يرى الموضوع، هو اوتوماتيكمون باش يكون يوريك وجهه نظره هو اللي باش تكون مختلفه عليك. هذاك علاش انت تشوف كو تقول تيان جي با بونسي، مش على خاطر هو يعني نجم يعطي نصائح بالخير ولا اي حاجه، لكن تو سامبلومون على خاطر هو انسان عنده بيرسيبسيون مختلفه عليك. لكن سولمون لا ديفيرونس هذيا اللي اي انسان ينجم ينصح، لكن فما الانسان اللي باش يعطيك نصيحه يعني تفوق الحكمه نتاعك، وفما انسان باش يعطيك نصيحه اقل من درجه الحكمه اللي انت فيها. وفي هذوما زوز يعني فما اختلاف بالطبيعه، الاولاني باش يعطيك نصيحه يعني باش تطلعك الفوق، والاخر يعطيك نصيحه ما عندك ما تندبه. اي دونك سي لا ميم شوز بور توا، هذاك علاش انت زاده تلقى روحك ما تلقاش حل مشاكلك، بورتون تلقى حل مشاكل العباد. وهذه تو سامبلومون راني نحكي قلت لكم فسرت لكم اللي هي مساله انك انت توخر التالي وتشوف المساله بمنظور اخر. يعني كان انت نفس الشيء تعملوا على التجارب اللي انت تعيشهم راهو تشوفوا لو ميم افي، يعني انت تصير فما كي ديسوسياسيون، تعمل اون ديسوسياسيون. اش معناتها تعمل اون ديسوسياسيون؟ تو برون دو ريكول، ريت كيما الشخص اللي عطيته نصيحه، انت عطيته نصيحه بكل موضوعيه على خاطر tu n'es pas impliqué, parce que tu n'es pas impliqué dans cette histoire là que tu as pu lui donner un conseil. Si tu fais la même chose pour toi, tu prends du recul تقول انا باش نغزر للشيء بطريقه مختلفه. وهذا هو اللي يخلي الانسان il prend conscience بالاشياء اللي عنده و il prend conscience de ce qui se passe. et c'est la même chose ريتها التقنيه هذه هي كما نقولوا لو كور دو كوتشينغ في حد ذاته. علاش؟ خاطر لو كوتشينغ لو كوتش ما ينصحش. علاش ما ينصحش؟ على خاطر هو ماهوش انسان مؤهل باش يعطيك نصيحه على حياتك انت اللي تعرفها انت اكثر واحد. هو جوست باش il va t'accompagner dans la prise de décision, il va t'accompagner في الشانجمون وكل شيء. علاش؟ tout simplement على خاطر هو il va t'accompagner pour que tu puisses voir la situation autrement، باش تشوف انت سيتوياسيون هذيك بطريقه مختلفه، plusieurs perceptions، ويخليك تصير لك prise de conscience. يعني البريز دو كونسيونس هذيك تكون par conviction. يعني ما يقولكش يعطيكش دواء كيما طبيب اي خذ هذا تبرأ، لا، يسألك أسئلة أنت ما سألتهمش لروحك. هذاك علاش قلت مهم ياسر أنك أنت تاخذ بعد تجارب معينة في الحياة كلها تشبه بعضها، تاخذ جو ريكول وتقعد تسأل في روحك، خاطر هو بطبيعته الكوتش يسألك برشا أسئلة دو فاسون باش أنه يسرع المفعول هذاك، يسرع النتيجة هذيك نتاع أنك أنت تفهم كيس كي سي باسي و tu prends conscience. هذا هو انه معرفه الذات عبر العقل الواعي. يعني انت تولي تفهم تجاربك في الحياه وتفهم روحك عن طريق اللي انت تعيش فيه وانت ماخو دو ريكول. دونك هذاك هو شنو يصير غيالمون اللي انت tu arrives à être convaincu. معناتها مش في الاخر تمشي تاخذ نصيحه وتمشي تطبقها وبعد ما تمشيش، لا، هي عباره على حاجه انت اقتنعت بها، يعني شيء ما عادش باش ترجع له، يعني حاجه اقتنعت بها اللي سي فغي. انا عندي الحاجه هذيك، انا قاعد كل مره نعطي من غير ماني قاعد ناخذ جو سوي ان تران دو ريسيفوار، انا قاعد جو سوي ان تران دو نوغير حاجه فيا انا. وهذا الكل يس باس من داخل، وانت تو سون كو réellement فما حاجه فهمتها.
هذايا بارابور للعقل الواعي اللي عنا اللي اون اي كونسيون. اون اي كونسيون اش معناتها؟ معناتها كيما انا توا باش نمشي للبلاصه الفلانيه، باش نطلع الفوق، باش نهز يدي، باش نهز كراسه، باش نهز كتاب، يعني كل حاجه انا باش نعملها انا جو سوي كونسيونت، فاهمه، يعني فما ادراك، فما فهم للشيء. لكن بورتون معناتها الذات متاعي فيها other layers، فيها دي نيفو اخرين. معناتها انا كي باش نعرف روحي لا ما نكتفيش اني انا نعرف الحاجات السطحيه، على خاطر الادراك كهو وحده اذا انت بحسب اللي قاعده تعيش فيه يعني سطحي. كيما ان ترافاي ساعات تخدم في من التدريبات الاولانيين اللي يعملهم معناتها كيما نقولوا في ديفلوبمون بيرسونيل، في تطوير الذات، فما مراحل تتعدى بيهم باش تعرف ذاتك، وهي من المراحل هذوكم اللي هي لا كونيسونس دو سوا، وفما زاده لا بلانيفيكاسيون استراتيجيك et la connaissance de soi. هذوما زوج معناتها من التدريبات الاولانيين اللي يتعملوا كيما نقولوا باس تتعمل باش انت تبني عليها من بعد. ونذكر انا هذه اول فورماسيون عملتها سيتي ان 2016 على المساله هذه. لكن كي نجي توا نرجع وكل شيء ونشوف شنيا قريت وقتها وشنيا عملت، تشوف اللي حاجه سطحيه على الاخر، على خاطر تعرف فيها شنو القوات الضعف نتاعك والقوه نتاعك، وشنو الحاجات اللي تحبهم وشنو الحاجات اللي ما تحبهمش. معناتها غيالمون هي معرفه ما تريد ان تكون اكثر من ما انت عليه، او ما انت عليه في السطح، فهمتني، اكثر من ما انت عليه في العمق. وهي اللي يصير التغيير، الحاجه تخليك تغير بالحق وانك انت تمشي في مسار الوعي، هي انه العمق، هي انك انت تتعمق في الشيء، وهي انك انت معناتها تدخل فيه. باش روعه تسال شنو الموضوع. الموضوع فات سي مره الاخرى حكينا على تطور الوعي وماهيه الوعي، المره هذه باش نحكيو على يعني كيفاش انه معرفه الذات هي الحاجه اللي تخليك تتطور في الوعي. ومعرفه الذات قلت اللي فيها 3 شوز، فما 3 حاجات باش تعرفهم على ذاتك عن طريق 3 حاجات تزيد تعرف ذاتك، اللي هي الكونسيونس والانكونسيون والروح المشفره. دونك توا انا قاعده نحكي، مازلت نحكي على لو كونسيون. دونك هذايا هو اللي لازمك انت، المهم انك انت تدخل في روحك في عمق، يعني ما تبداش تمس روحك من الفوق لفوق وتقول انا عرفت روحي. والانسان اللي يوصل يقول انا نعرف روحي بالكدا، انسان ما تعرفش روحك، ما تعرفش خاطر فما تلمة فما لايرز. وكما نقولوا الجسد نتاعك، يعني نحكي كجسد، كي نقول جسد الانسان نقصد بالجسد الاجساد نتاعو الكل، المشاعريه والروحيه واللي الكلهم معناتها المشاعر الاولى، الجسد الفكري كله مع بعض. يعني ما يوصلكش باش تعرف روحك على طول، يعني بشويه بشويه، عباره على كأنك انت تقدم خطوه يزيد يقدم معك، يتقدم خطوتين يزيد يقدم معك. معناتها انت كل ليفل باش تخلط له فما ليفل بعده، فهمتني. وما تنجمش كيما مثلا واحد يبدا معناتها بوه يبدا يقري فيه في حاجه ولا يعلم فيه في حاجه، ما ينجمش كيما نقولوا يستبق شنو اللي باش يصير من بعد معناتها ويعلمهوله. يمشي بشويه بشويه، لازم قبل ما يتعلم يمشي، لازم يحبي، لازم بعد يشد في الكنابي باش ينجم يمشي. سي لا ميم شوز بالنسبه لمعرفه الذات. معناتها فما كيما نقولوا ما فماش تسبقش المراحل، فما كل درجه تعيشها وحدها. المعرفه الثانيه للذات الحقيقيه هي l'inconscient. وهنا il faut prendre en considération la différence entre l'inconscient et le subconscient. peut-être هكا باش ما تدخلوش بعضكم. لو سوبكونسيون هو كل حاجه ولات اوتوماتيكيه في البدن، كيما مثلا وليت تعلمت نسوق، نعرف كيفاش كي نقرا كي كتاب ما نبداش نهجي، نعرف نقراه طول. دونك سا سي لو سوبكونسيون، حاجات سيء تغرست وانا جو سوي ان تران دو فيفر مون اكسبيريونس تيرستر سولون لي اوتوماتيسم هذوك اللي ما نقعدش جو ديبونس دو لينيرجي باش نعمل حاجه ديك. لانكونسيون توا اللي هو البلوز امبورطون بالنسبه لينا احنا في الحلقه هذه هو العقل الباطن. العقل الباطن يعني ما يحتويه من غفولمون، من حاجات، من ديزير، من اشياء معناتها مسكر على روحك وما قلتاش على روحك. وهذه معرفته يخليك انك انت تتطور بالكدا وانك انت تقدم بالكدا في حياتك. علاش؟ خاطر هو يحتوي على اشياء
انت تخسري بروحك تعرفهم على روحك، لكن انت تطلع ما تعرفهمش على روحك. دونك l'inconscient qu'est-ce qu'il contient؟ شنية فيه هو غير هو فيه يعني معنى أعمق للحاجات للتصرفات والسلوكيات متاعك. يعني السلوكيات متاعك عندهم علاش ساعات انت تتصرف بطريقه من بعد تقول والله ما فهمتش انا، فهمتش علاش تصرفت هكاك زعما شنو كيسكي سي باسي، ولا تبدا عابد معاه تقول والله يحيى كان لبس عليه شبيه توا قام تغشش، ولا منيش تغشش، ولا علاش تغشش هكاك من غير حتى شيء. لازم فما سبب. الواي كيستيون تاع الواي مهمة ياسر في معرفة الذات. معناتها معرفة الذات تغير الذات يصير بالكومون، لكن معرفة الذات تصير بالواي، تصير علاش انا عملت هكاك، علاش انا تصرفت بالطريقه هذيك، علاش انا وقت اللي سمعت الكلمه هذيك علاش انا تقلقت. وفي اغلب الاحيان باش تلقى انه الاسباب تكون هي في العقل الباطن، يعني في العقل اللاواعي، يعني في حاجات انت ما كنتش تتصورهم اللي هما موجودين، لكن هما في الحقيقه موجودين. وهي كيفاش هذه العقل الباطن متاثر برشا بالطريقه اللي احنا تربينا بها. يعني لي سوفونير القدم، علاش خاطر المخ نتاعك بور تو بروتيجي ان كيلكو سورت شنو يعمل؟ يبدا اول حاجه ينجم يخبي لك بلوزيور سوفونير مؤلمه انت غير قادره توا على انك انت باش تفكهم، وانك انت تحلهم وتتصرف في حياتك على اساس كانوا هما ماهمش موجودين. دونك هو كما عباره على ينسيك فيهم، هما موجودين لكن هو ينسيك فيهم. وحاجه اخرى زاد انه العقل متاعنا يحب يحميك، هو الاوبجيكتيف نتاعو يحب يحميك من الالم، يحب يحميك من التفكير الزائد، يحب يحميك من اي حاجه تنجم تقلقك وتعيقك في مسارك في الحياه هذه. دونك يلم التجارب اللي انت مريت بهم، وهو وحده يستنتج ويعطيك الطريقه المثلى للتصرف. يعني اكزامبل صغير ياسر، البو والام وقت اللي يبداو يربيو في ولادهم سورتو توا تبدلت الاشياء، لكن وقت اللي كانوا يربيو في ولادهم شنو يعملوا؟ انه يقولوا له هذيك ما تمسهاش، هذيك خايبه، هذيك ماهيش باهيه ما تعملهاش. علاش يقولوا له هكاك؟ با تو سامبلومون يحميو فيه، هما بالنسبه لهم سي لا ميور شوز كي بويس اريفي. دونك ما تعملش الحاجه هذيك، الهدف منه حمايه الصغير هذاك، لكن الصغير هذاك ينجم يقعد سنين ما يعرفش علاش. دونك الغايه من التصرف مش فاهمها هو غيالمون، لكن هي حماته. سي لا ميم شوز اللي يعملها العقل الباطن نتاعك. دونك العقل اللاواعي نتاعك il fait la même chose que toi. Quand il y a plusieurs expériences qui renvoient à la même chose وفيهم de la douleur, ce qu'il fait c'est que يحميك باش انت ما عادش تعيش التجربه هذيك. مثال تولي انت عن سيغتان مومون نقولوا عشتوا انت صغير، امك ديما تقولك مثلا تقولك ما تخلي حتى حد يعمل عليك مزيه، كي حب عبد يجي يهديلك كادو مثلا تقولك رجعهوله. فهمتني؟ دونك انت كي باش تكبر وقت اللي اون بيرسون va être généreuse avec toi، عبد باش يبدا يعطيك، انت في مخك طول باش يمشي هذايا الشخص هذايا فما تهديد، هوني فما تهديد، هوني لازم يرد بالي، كاين الشخص هذا يحب ياخذ من عندي حاجه. معناتها الجينيروزيتي نتاعو انت ما فماش اكسبليكاسيون ليها، تو سامبلومون على خاطر انت ما عندكش دي كونيكسيون سيريبرال كي تو بيرميت دو كومبروندر لا جينيروزيتي نتاع العبد هذاك. ما عندكش يو ار نوت وايرد هكاكا، ما عندكش الحاجه هذيك، الكونسيبت هذيك ما عندكش، مثلا النوسيون هذيك ما عندكش. Et du coup, ton cerveau, ce qu'il a fait, c'est que en fait, il t'a protégé, selon une expérience antérieure. Mais réellement, est-ce que ça t'a servi maintenant? Est-ce que ça te sert maintenant? تولي تنجم تولي عندك مشاكل مع العباد اجتماعيا عندك مشاكل هذيك ما تقبلش معناتها ما تقبلش هديه. ش معناتها كل حاجه تراها فيها تهديد، كل عبد يعطيك حاجه تراها تهديد، هوني يا بلوكاج، هوني فما ان بروبليم. دونك العقل اللاواعي هو ان فيت اللي كما قلت لكم يحميكم، يحاول يحميكم من الالم ومن الافكار اللي تقلقكم وكل شيء. دونك يعطيكم، دونك يخليكم تقوموا بسلوكيات تختلف في بعض الاحيان على العباد الاخرين،
وتكون ما تعاونكمش في لو كوتيديان نتاعكم. وقتاش انت تفيق؟ وقت اللي يولي فما قلق، معناتها انت وليت التصرف اللي موجود فيك يقلق فيك، مش يخليك تقدم، مش يخليك تكون عندك دي غولاسيون هارمونيوز، مش يخليك تكون مرتاح في مخك. بالعكس، حاجه هذيا قاعده غير تحسها توخر بيك بتوالي وقتها tu te dis هوني فما مشكل هوني مش مساعدتني الحكايه. ولا كيما مثلا تبدا طفله مثلا مثلا امها كانت مش باهيه معاها جمله، معناتها تحس اللي هي ظلمتها برشا مرات وكل شيء، كي باش تكبر تقول لك انا ما نحبش نجيب صغار. علاش تحبش صغار؟ نحب صغار على الاخر، ما نحبش نجيب صغار خاطر ما نحبش نعذبهم. Et elle voulait éviter une douleur en vivant une autre douleur. Vous voyez? دونك à ce moment là معناتها هي بين زوز الام. دونك الهدف هنا هي انك انت tu dépasses الحاجات اللي qui n'ont pas un sens, qui n'ont pas de sens réel. معناتها ils ont un sens pour toi mais réellement ils n'ont pas de sens. Et donc c'est pour ça que il y a eu tout ce qui est des outils de thérapie brève كيما l'hypnose, التنويم الإيحائي، كيما البروغراماسيون نورولينغويستيك، البرمجة اللغوية العصبية. هذوما الكل أدوات يخليو الإنسان إنه هو يرجع بالتوالي وينظف كل لي سوفونير هذوكم qui ne lui permettent pas d'avancer. هذه الحاجه الاولانيه. كيف لي شوز معناتها اللي كي سون ليميتانت اللي يخليوه ما ينجمش كيف يعمل الرغبات نتاعو، معناتها يبدا عنده دي ديزير رفولي. علاش لي ديزير هذوكم رفولي؟ تو سامبلومون باسكو هو عنده في مخه دي كرويانس معينه، عنده في مخه دي برانسيب معينين ما يحبش يلي ديباس. et وقتها il ressent en fait que le désir inassouvi والا un projet ما يخلطش يكمل يقدو على خاطر tout simplement يشدد روحه باش ما يقدش الحاجه هذيك، دونك يعيش un refoulement. et donc à ce moment là qu'est-ce qu'il faut faire à ce moment là؟ et ben لازم واحد وقت اللي يحس القلق هذايا، اذا هو موش باش يمشي معناتها يعمل بسيكوثيرابي والا حاجه كيما هكايا، ce qu'il fait c'est que au moins il garde un journal. بالحق انا الجورنال انتيم ملي انا صغيره نذكر روحي ملي انا في البريمير عندي جورنال انتيم. الجورنال انتيم نكتب فيه معناتها كل يوم، وكان مش كل يوم، نهار بعد نهار. اي دوكو ديما نرجع نقراه. معناتها كنت عندي بالحق حاجه نحبها ياسر اني انا نرجع نقرا الجورنال انتيم تاعي. et ça me permettait en fait de voir les choses de manière différente. je vois اللي كاينو فما معناتها نحس اللي فما حاجات تتعاود، نحس اللي فما دي سنتيمون قاعدين يتعاودوا ونعيش فيهم وكل شيء. et journal intime يخليك تعمل، يخليك tu vis en fait كاينك دو بيرسون، كاينك à la fois la personne اللي هي تعيش في الحدث و à la fois la personne اللي هي خرجت من الحدث في حد ذاته، خرجت من الحياة هذيك في حد ذاتها. البيرسيبسيون هذه اللي هي فيها une totale dissociation، une dissociation totale، d'accord. هذه هي اللي elle te permet باش انك انت tu puisses faire face à ton subconscient. Et d'ailleurs, les rêves aussi, les rêves, مش les rêves prémonitoires, hein, خاطر فما plusieurs types de rêves. فما les rêves اللي هما qui sont كيما نقولوا مرآة على السبكونسيون نتاعنا. d'ailleurs كارل جوستاف يونغ يقول لك معناتها اللي لو كونسيون معناتها لي ريف نتاعنا فيهم une partie d'inconscient، و l'inconscient هذاك وقت اللي انت تفهمه il devient conscient. et cela c'est une matière qui est essentielle pour la connaissance de soi. donc juste je récapitule un petit peu la vision تاعو par rapport à ça, mais vous pouvez trouver plusieurs citations par rapport à cette idée là. انه les rêves يحكيو معنا عباره نوتر سبكونسيون تحكي معنا. ما وصل انه السبكونسيون تاعك يحكي معاك الا ما انت في الادراك، يعني الادراك نتاعك
وصل الى درجه كما نقولوا ماتوريتي معينه باش تخليك انك انت قادر على انك انت tu dépasses كل الحاجات اللي قاعدوا في السبكونسيون تاعك. Et lorsque tu les dépasses, c'est à ce moment-là que tu commences réellement à changer وكل les cycles de vie اللي انت كنت تعيش فيهم وتعاود فيهم عيش كرة تعيش عاود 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 هذوكم هما ils vont réellement se transformer. Et là il va y avoir la réelle transformation de soi. La réelle transformation de soi et la connaissance de soi ne se fait pas seulement par la connaissance superficielle. يلزمك تدخل للداخل عبارة على تعمل تشخيص للحالة، تشخيص لحالتك انت من الداخل حسب et surtout l'enfance. Quand vous faites des liens entre ce que vous avez vécu en tant qu'enfant et ce que vous êtes en train de vivre maintenant, c'est là où se fait la prise de conscience. وقت اللي انت تفيق اللي انت ما عندكش ثقة في الرجال على خاطر ton père à l'âge de 4 ans مشى وخلاك والا il s'est séparé de ta mère. وقت اللي انت تبدا à chaque fois tu vis une déception à chaque fois كل مرة الطفل اللي يقولك معناتها يبدا توصل للاخر ما فماش عرس وانت tu te poses la question بعد تلقى اللي le problème vient du fait que انت من الاول معناتها tu ne te donnes pas ما تعطيش قيمه لروحك على خاطر لي بارون تاعك عمرهم ما عطاو قيمه لروحك عطاوك قيمه دونك انت ما تراش روحك انت عندك قيمه دونك العباد ما تراش لي عندك قيمه دونك الرجال ما تراش لي عندك قيمه دونك ما تخممش فيك في حاجه ما اهم dans ce sens معناتها انك انت tu trouves un lien entre ce que tu es en train de vivre et ce que tu as vécu في الباسé نتاعك entre les refoulements نتاعك et l'explication de ce refoulement là علاش هذاك الرفoulement صاير. Et dans ce sens c'est là où tu commences تبدا تفهم في روحك. D'accord, c'est les connexions كي البازل تبدا تلم في البازل نتاع حياتك نتاع روحك وكل شيء بشويه tu commences à te comprendre. توا الثالثة البوابة الثالثة اللي هي مهمة ياسر والعباد يمكن ما تقرا ليش حساب. البوابة الثالثة اللي هي الروح، شفرة الروح. يعني c'est vrai احنا on est constitué d'un conscient كما قلنا et d'un inconscient حاجات الطفولة mais aussi notre âme aussi elle a son histoire. معناتها انا l'inconscient نتاعي il a une histoire نتاعو نتاع souvenir نتاع l'enfance نتاع teenage years نتاع adulthood etc. لكن الروح نتاعي elle contient toutes les données par rapport à ce que mon âme a vécu. Qu'est-ce qu'elle a vécu en tant que âme et en tant que plusieurs personnages في واحد بركة. Et cette question-là, elle renvoie nécessairement à la réincarnation. Bien sûr, مش برشا عباد croient à la réincarnation. بالنسبة لي أنا نحكي عليها بطريقة عادية خاطر c'est un fait. Que vous y croyez ou non, c'est à vous de choisir. Mais voilà, j'en parle librement. Donc la question de la réincarnation, en fait, c'est l'histoire, c'est تاريخ الروح نتاعك انت اللي فيها des choses qui sont là que tu le veuilles ou non et des histoires قدم. وقتاش هذيا تصير وقتاش انت معناتها التاريخ الروح نتاعك il devient important وقتاش au moment où ça y est انت déjà كنت في الليفل نتاع انك انت ça y est عملت dissociation بين انت والسبكونسيون تاعك معناتها وليت انت تخاطب في السبكونسيون تاعك ماهوش هو il te contrôle c'est pas lui qui te contrôle على خاطر ديجا كي تمشي كي تشوف في البسيكاناليز معناتها il y a plusieurs théories معناتها en avance et on dit que en fait we are not controlling our behavior our subconscious mind or our unconscious mind هو he's controlling our behavior. أما with new معناتها therapies تولي تنجم انت you can معناتها تحكي you communicate
with your own inner mind, your own unconscious mind. وأ ce moment-là وقت اللي أنت تصيرك dissociation هذيك غيال، وقت اللي أنت تولي كي عبارة على تحكي معاه في الوقت هذاك صار ال الوعي الكافي والإدراك الكافي اللي يخليك إنه التاريخ الروح متاعك تبدأ تتذكرك معناتها، ويجيوك فما عباد كل واحد كيفاش، فما عباد يجيوه دي فيزيون معناتها يولي يجيوه دي زيماج ولا دي انتويسيون بارابور مشاكل عنده في الحياة قاعدين يصيروا وهو متقلق. مثلا مثال نعطيكم دي زيكزامبل نتاع حاجات الطب مش لاقي لها حل، العباد مش فاهمه اصلا دو سافيان. واحد انسان مازال معناتها عمره ما ركب في اسانسور، وعمره ما قعد في بلاصه مظلمه ولا بلاصه مسكره، اي بورتون ملي هو صغير وهو كلوستروفوب معناتها دو سافيان منين تجي الحاجه هذه. تلقى انسان زاد كيف معناتها ملي هو صغير عنده une peur bleue مثلا من حيوان معين، or هو il n'a jamais vu cet animal de sa vie. والا فما حالات اصلا مستعصيه اكثر من هكاكا اللي مثلا فما عباد تلقاهم هما تولدوا بدنهم يشبه ان انيمال بريسي، والا ياكلوا اللحوم النيه، ولا يشربوا الدم في عوض ما يشربوا حاجه اخرى. ولا تلقى عباد يعني اللحم نتاعها فيه برشا كي النبته معناتها فيه كل الشجره معناتها فهمت، يطلع فيه كي الشجره. فما ديكا هكايا راهم فهمت. هذوما الكل لهم اسباب روحيه، يعني اسباب روحيه. تاريخ الروح يخليك انت شنو اللي تعيش في الحياه هذه. وننصحكم تتفرجوا في فيلم اي اوريجين. بالحق فيلم اي اوريجين مزيان ياسر ياسر ياسر، واذا vous permettre de comprendre un peu plus المسألة هذه. Et donc ce que je voulais dire c'est que انه التاريخ الروح حاجة مشفرة. شو معناتها حاجة مشفرة؟ معناتها فيها des données difficiles à saisir de manière concrète. C'est plutôt avec le symbolisme qu'on pourrait le comprendre. Comme par exemple à travers des rêves, ce qu'on appelle des rêves prémonitoires aussi. قبل نحكي على le rêve اللي هو en rapport direct avec le subconscient, mais il y a le rêve qui n'est pas en rapport direct avec le subconscient, mais qui contient des symbolismes, qui contient plusieurs symboles. Et dans le sens où انت تنجم تقرا le rêve نتاعك على خاطر ça t'appartient, ça appartient à l'histoire de ton âme, et à ce moment-là tu peux réellement l'interpréter au fur et à mesure. et en plus نجم يعاونك باش تقدم في الحياة هذيك. فما برشا عباد à ce moment-là qui peuvent se rappeler de leur vie antérieure. d'ailleurs فما علاش نحكي لكم عن les outils un peu pour que vous puissiez les connaître aussi. فما l'hypnose spirituelle هذه elle te permet انك انت à un stade معين مش تمشي تبدا قاعد تمشي تعمل hypnose spirituelle. ça te permet انك انت tu vois quelques vies antérieures ou tu te rappelles de certaines scènes de vie antérieures qui vont t'aider باش انك انت تقدم في حياتك. خاطر تلقى اللي فما مشكله فريمون مش فهمتها جمله واشاك فوا تتعاود وانت تدي وتمشي بعد تقول سحر ولا تقول جنون ولا تقول حاجات كيما هكايا ما شابه. وتلقى المساله اللي هي ما عندها حتى علاقه لا بالسحر ولا بالشعوذه ولا حتى شيء، لكن عندها مساله عندها علاقه بتاريخ الروح في حد ذاته. et donc c'est un mécanisme. c'est الروح عندها toute son histoire, tout son vécu. et وقت اللي انت tu deviens conscient, assez conscient، خدمت على روحك بالكدا تمشي عبارة على تمشي وتغرق تمشي وتفهم روحك في الأعماق. دونك تبدأ من الأول بالسيرفاس وبعد تمشي للعمق حتى لين تخلط لتاريخ الروح. تولي انت تشوي كابابل باش انك انت تنظف تعمل تنظيف روحي. الحاجات تقدم بالكدا كيما انت في العقل الباطن عملت تنظيف للسوفونير نتاع لونفانس، عباره على باش تعمل تنظيف للسوفونير نتاع الروح. على خاطر الروح هي في حد ذاتها معناتها elle contient plusieurs معناتها soul memory، يعني فيها soul memory. دونك à ce moment-là يصير لك تنظيف. وقت اللي انت تعريف معناتها انك انت تفهم شفرة الروح اللي كما قلت بالطرق هذوما الكل تنجم تعملهم. tu peux aussi
bien sûr تتعاون بالأحجار الكريمة باللي بلانت بحاجات كيما هكايا qui vont l'encens زادا كيف quels sont les outils utilisés pour comprendre les mémoires de notre âme comprendre ben فما فرق بين انك انت tu te rappelles وبين انك انت tu comprends tu te rappelles ينجم un expert كما قلت قبيله فما de l'hypnose spirituelle فما aussi la constellation bon la constellation systémique تعاونك في العقل الباطن elle peut aussi تعاون زاده في حاجات كيما هكايا mais comprendre عباره على c'est toi qui as la carte en fait c'est ça c'est que حتى حد ما باش ينجم يعاونك برشا أكثر من اللي أنت تنجم تعاون روحك معناتها أنت إذا وصلت à un certain niveau tu arrives à avoir une connexion avec la mémoire de ton âme c'est que tu as déjà les capacités à comprendre les liens entre ce que tu es en train de vivre et ce qui existe dans la mémoire de ton âme معناتها أنت إذا وصلت tu es en train de vivre cela et ces informations là خرجولك et tu en es consciente parce que en fait عبارة على ريت كيما كي تحط زيت وماء ما هو الزيت يطلع الفوق ولا انت وقت اللي تبدا تعيش تبدا فيك الخضه هذيك tu n'es pas en train de vivre dans le silence tu n'es pas en train de vivre dans stillness et à ce moment là معناتها تبدا ماكش قاعده تفيق بالحاجات اللي موجودين الداخل بالكل وقتاش الحاجات تطلع الفوق تطفو الفوق وقت اللي انت تبدا باللاير تفهم روحك سطحيا ومن بعد تمشي للعقل الباطن ومن بعد اوتوماتيكمون باش يجيوك واذا وصل انت بدات تطلع كالزيت هذاك بدا يطلع الفوق سي كو سايي انت وليت تشوف فيه دونك ولا واضح اللي بارتي دو الخاطر هي اللي معناتها الميموار دو لام حاجه مشفره معناتها دونك انت وقت اللي تحل وقت اللي انت tu arrives à comprendre à voir ce qui se passe نجم انت وحدك تحل لك الشفره هذيك et en partie فما عباد تنجم تعاونك بيان سور اللي يبداو في المجال هذايا يخدموا فيه et ils peuvent t'aider à كما نقولوا à mettre le puzzle en ordre باش انت تنجم تفهم ce qui se passe réellement تنجم تعاونك برشا في حياتك donc هذايا par rapport au mémoire de l'âme et donc ici بالاساس انه ديما نقول انه برشا عباد l'intérêt نتاعها تقولك اني انا je veux changer le monde alors que mais personne ne veut changer sa propre personne et c'est en connaissant sa propre personne qu'on est capable de changer sa propre personne et après qu'on est capable de changer le monde entre autres donc s'il s'agit d'un cheminement de connaissance de soi c'est-à-dire donc oui voilà il s'agit d'un cheminement de connaissance de soi c'est ça هذيك هي رحلة البحث عن الذات دونك انت في الشمينمون هذاك كيما نقولوا فما في الديانة الإسلامية يقول لك لا يكلف الله نفسا إلا وسعها بون أنا راني معناتها كي نستشهد بحاجات في الدين الإسلامي لا يعني اللي أنا معناتها نحكي على الدين في حد ذاته لكن جوست كاستشهاد أن الرسالة نتاعي إلى يونيفرسال معناتها انه ما فماش حاجه تجيك وانت ما عندكش الطاقه باش انك انت تفهمها ما عندكش الطاقه باش انك انت تو لا ديباس مادام وصلت خطت الفوق طلعت الفوق هذاك علاش قلت لك انا الحاجات اللي لداخل كي انت تو في ان ترافاي سور تو يمشيو يطلعوا فهمت ايش يمشيو يطلعوا او مومون او وصلوا للسطح الفوق بالكل معناتها ça veut dire et tu es conscient de ça ça veut dire que tu es capable باش انك انت تفهم الحاجة هذيك you can deal with it يعني you can deal with it and you can learn from it and you can يعني progress evolve من الحاجة هذيك دونك هذه هو المسألة بالنسبة للتخوا معناتها 3 بوابات متاع معرفة الذات اللي عنده question هكايا par rapport à ce que je viens de dire que ce soit البارتي الأولانية الثانية ولا الثالثة ينجم يحط لي je peux répondre aux questions voilà voilà donc هذا هو ce que je voulais dire aujourd'hui donc par rapport aux 3 moyens
qui nous permettent de nous connaître beaucoup plus. Et d'ailleurs, Carl Gustav Jung يقول لك فما une partie de soi qu'on ne connaît pas, qui existe qui est une partie de nous et qui تظهر لنا dans le rêve et qui nous permet en fait de nous connaître encore plus et de nous rendre compte que nous sommes une personne différente de ce que nous avons cru être. Et donc là, il parle de l'âme. Très très bien. Alors, voilà, donc je vous laisse poser une question, s'il y en a une, faire des commentaires, me dire ce que vous avez pensé de tout cela. Je suis consciente que dans la société tunisienne, la question de la réincarnation pose un petit peu problème. Et la question de l'âme aussi n'est pas très bien comprise. Et donc voilà, mais je me permets de parler à haute voix et librement, et vous avez le choix de... Voilà, je dis pas que ce que j'apporte c'est des vérités, surtout pas, mais c'est des éléments de réponse et surtout pour vous pousser à réfléchir. Et c'est ça en fait l'objectif. C'est de vous pousser à réfléchir, de chercher par vous-même. Parce que c'est lorsque vous cherchez, c'est au moment où vous cherchez la connaissance, où vous prenez le cheminement vers la connaissance de soi et la connaissance de l'univers, à ce moment-là, vous allez répondre à plusieurs questionnements. Il faut les poser d'abord pour y répondre. Pourquoi on n'arrive pas de se rappeler de nos rêves? Alors, les rêves, en fait, il y a des techniques pour se rappeler des rêves. Moi, je ne sais pas réellement pourquoi on ne se rappelle pas des rêves, mais ce que je peux te dire, c'est que tout ce dont tu as besoin de te rappeler, tu vas t'en rappeler. Tu vas te rappeler de ce que tu as besoin. Parfois, Raoulit, quand vous dormez, votre esprit, il part. C'est qu'il part dans d'autres lieux, il visite d'autres lieux, et parfois, vous n'êtes pas encore prêt. Moi, la réponse que je vous donne par rapport à ça, c'est que lorsque vous ne vous rappelez pas d'un rêve qui a du sens, c'est que vous n'êtes pas encore prêt pour que ce sens-là soit présent dans votre conscient. Alors, il reste dans votre inconscient pour que vous viviez des expériences plus tard qui vont vous faire rappeler de ce rêve ou vous faire montrer un déjà-vu que vous avez déjà vu dans le rêve, et ainsi devenir conscient. Et à ce moment-là, vous pouvez en bénéficier. Mais tout de suite, au moment où vous avez rêvé de la chose, clairement, vous n'êtes pas encore prêt de digérer cela. Mais voilà la technique en fait que j'ai fait pendant une période donnée, c'est que dès que je me réveille, je me réveille, j'écris mon rêve. C'est un journal de rêve en fait. Et tu l'écris, même si c'est un rêve qui n'a aucun sens, qui pour toi n'a vraiment aucun sens, et ben au moment où tu arrives à tous les jours, tu fais ça, et ben tu vas te rappeler beaucoup plus de tes rêves. Pourquoi? Tout simplement parce que tu aurais déjà médité sur tes anciens rêves. J'espère que j'ai répondu Hela à ta question. Voilà, je vous donne quelques minutes s'il y a une autre question, sinon je vais terminer le live puisqu'il est presque 22h. C'est quoi un rêve? Là, c'est une question assez complexe. Alors en fait, je vais te dire les types de rêves qui existent. Disons que le rêve nous permet d'aller dans un endroit autre qui est soit notre intérieur, soit en fait d'autres dimensions. Et en fait, c'est une visite. Le rêve, c'est une visite et c'est une forme, alors que ça aurait pu être le contraire. Ceci aurait pu être un rêve et le rêve aurait pu être la vie réelle. Mais c'est juste pour comprendre que quand je rêve, c'est comme si en fait j'ai fermé la porte à cette vie-là. وقمت
في الرêve هذاك. donc le rêve c'est vivre disons une autre vie qui est différente de la vie qu'on est en train de vivre ici, mais qui est corrélée puisque je suis la même personne. Donc le rêve il peut être une forme de اني نسيب لو ريفولمون اللي عندي اللي مقلقني من داخل واللي مكبوت معناتها ومشدود فيا من داخل. دونك يخرج دون لو رêve. هذايا جينيرالمون كون جو سوي كيلكان بالحق كي نو في با سا ليبرتي et qui est en train de مسكر على روحي ياسر. دونك دون لو رêve يخرجوا لي والا I'm overthinking. دونك في لو rêve يخرجوا لي برشا حاجات في السبكونسيون هذاك. وفما زاده ساعات لو rêve اللي فيه تخلويض برشا تخلويض وهذاك is the work of the mind. It's not the work of the unconscious mind, it's the work of the mind because the mind is always in such معناتها movement اللي حتى in state of stillness و in state متاع السومي ما يرتاحش. دونك يحط لك معناتها برشا حاجات مع بعضهم برشا حاجات مع بعضهم تغيب même pas à trouver des liens parce que réellement il y en a pas. c'est juste معناتها التخمام متاعك انت الزايد. إذا أنت في الستيت هذيك أعرف اللي أنت راهو you need to calm down your mind معناتها الجسد الفكري متاعك طاغي عليك. كما قلت لكم دونك البارتي الثانية اللي تمشي مع السبكونشس مايند اللي هما لو رêve يبدأ يوريك حاجات أنت que tu as refoulé des désirs des refoulements des souvenirs etc. يرجعوا لك with symbols وإلا clearly. وفما الثالثة اللي هي عندها علاقة بعالم الروح اللي مثلا كي تمشي انت مثلا في multi dimensional يعني بلايص اخرين tu visites comme je dis c'est une visite d'autres lieux. الروح كي ترجع لك معاها des informations فهمتني كيما عالم الرؤية وعالم يعني الحاجات الغيبيات وإلا الحاجات المستقبلية اللي هي الروح تجيب دي دوني معاها. et donc كي ترجع تاخو لو كور يقعدوا دي بريب دو دوني هكايا يخلطوا لك انت en forme de symbole ولا en forme d'image. voilà j'espère Helloul que je t'ai répondu. اوكي ثانك يو everyone. نعمل ان شاء الله حاجه على لو رêve. نعمل ان شاء الله مش في رمضان مي بتاتر نعمل حاجه على لو rêve خاطر برشا عباد ان فيت يسالوا على مساله الدريمز كيفاش سورتو كيفاش نفسروهم. انا عندي فلسفه معينه الحكايه هذه. donc voilà I thank you all for being here. N'oubliez pas de laisser de commentaires positifs et aussi de partager surtout si vous pensez que ça peut intéresser beaucoup de monde et ça peut aider beaucoup de monde à avancer surtout. Et donc voilà, je vous laisse en paix et je vous dis très très bonne soirée et je vous aime beaucoup et au revoir. Et après demain حاجة أخرى عندي برنامج آخر كي هذايا un برنامج de longue durée ça me permet باش نحكي أي كارل غوستاف يونغ. امشي فما عنده كتاب على لي غيف وعلى لي سانكرونيسيتي ما نذكرش اكزاكتومون الاسم نتاعو مي هذاك تحفون ياسر على تو سكي عقل الباطن سبكونشس مايند. اما اون سكي كونسيرن كتاب نتاع نابلسي وان سكي كونسيرن كتاب نتاع ابن سيرين الحقيقه زوز قريتهم وقريتهم برشا مرات زاد كيف ما نصحش بهم. عندي تحفظات عليهم خاطرهم مع تفاسير روحيه وانا تفاسير روحيه مراهمش هكاك يتعاملوا. باغ كونطخ في سبكونشس مايند بالحق كارل غوستاف يونغ هو اللي يعاونك على الاخر. فوالا فوالو دونك جو فو ليس نقول لكم تفرجوا في برنامج زاد كيف فما عندي برنامج قصير اسمه مفاهيم وتعاليم تلقاوه في الشين يوتيوب والا في الانستغرام تاعي. نقول لكم à très très bientôt et bonne soirée. Au revoir.